لان هادشي اصعب حاجة تخيلها هي ان تقدر توقع لولدك شي حاجة. خويا دابا واحد النهار كان عيد وطني الاربع في شهر 8، بنتي كانت كتلعب مع الدراري قدام الباب، جا هو من الخدمة مع خدام sécurité، عيط عليها دخلها وسد الباب. انا بنتي طلعت عليها النوبة الاولى لقيتها مع الدريات كتلعب، من بعد خرجت كنعيط عليها ما لقيتهاش. هو مزوج هاد وليدات؟ بنتو كبر مني. شحال في عمرو تقريبا؟ واش نقول لك، غيكون كدا و50 ما اذا واحد بعقله. الخوت بارطاجوا الله يخليكم، لان هذا ملف فيه تفاصيل غامضة وفيه تفاصيل خطيرة، لا في القضاء لا في الامن لا في هذا الشخص. قلت لك عيطت على بنتي حتى كنتفاجئ بانه كيدفع عليا وكيردخ الباب وكيطلع عليا. كيفاش كيدفع لك؟ ملي سمعني كنغوت عليها خرجها دفعها بواحد الجهد بحال هكا وردخ عليا الباب. انا قلت غير ما راسي الدريه مالها شوية، الدريه ما قادرش. كتقولي شنو كدير عنده؟ حيت هي مالفه كتدخل عنده؟ كتدخل عند بنته. هذاك النهار كانت بنته مرتو مسافرين مشاو لمراكش. مرتو مسافرة؟ هي وبنتها وولدها هو مسافر. حيت هي كتدخل عند بنته. هذاك النهار كان هو بوحدو عيط عليها شوية، قالت لك تدفعها ليا وردخ عليا الباب. الدريه غادا كتمشى بواحد سميتو ما دخلنيش الشك انايا، حوايجها كلهم ساردين من هنايا. دخلتها الدار قلبت لقيت الدريه من اللور، اش غنقول لك، هزيت هذيك الساعة ديتها للمنصور. ملي مشيت للمنصور مستشفى المنصور. ملي مشيت للمنصور صيفطوني لبن رشد، ديك الساعة كان عيد وطني، قلبت واحد ال gynéco تما قالت لي راه الدريه مقيوسه. يلا الخوت وكاشات ليا. بارطاجوا الله يخليكم، عرفتوا علاش؟ كملي الاخر. كاشات ليا الطبيبة ديال ال gynéco، والغد لي مع ديك الساعة ما كانش الطب الشرعي، رجعت على الطب الشرعي. ملي قلبت الدريه شوش كتبت ليا في ال rapport، ما عرفتش انا اش كتبت ليا في ال rapport. علاش ما عرفتيش؟ قالت لي غندفعوا من هنا الوكيل الملك، دفعاتو من تما الوكيل الملك. والشخص اللي مغتصب شنو شدوه ما شدوش؟ انا جاياك اخويا الهضرة. مرحبا. مشى صيفطتو عطاتني واحد ال rapport، عطيتو واحد اخر، عطيتو للبوليس 37، عطيتو ليهم. ملي عطيتو ليهم داروا يومين جاو كيقلبوا عليه هنايا ما لقاوش، كان في الشركة. ملي جا مشى للكوميساريه، مشى للكوميساريه داروا الاجراءات داكشي المحاضر وداكشي شدو عندهم، قالوا لي غنهبطوه بحال هكا غادي يهبط. هادشي اللي كاين. غادي يهبط بحال هكا. كانت الجمعة قال لي سيري مورا الجمعة ورجعي عندنا اختي. ملي جيت مورا الجمعة حتى كنتفاجئ بان بحال كلشي تقلب ضدي انايا، ولاو كيتعاملوا معايا واحد التعامل اش نقول لك ما فهمتش، انا ما فهمتش لحد الان باقا ما فاهماش. كيتعاملوا معايا واحد التعامل في شكل، ويجي عندي قال لي حكا راه جا ال patron وقال لك هاد السيد كان خدام. اي حنا ما كندويش على الخدمة، حنا كندويو ملي كان في الدار. البنت شنو كانت كدير عنده في الدار؟ قلت لي خويا التجئوا الكاميرات، قال لي ماشي سوقك. كيفاش الكاميرات؟ دابا هو ملي كان في الدار بنهار ولا بالليل هادشي؟ بنهار، هي دخلت عنده نهار ثلاث بالليل ونهار الاربع ونهار ثلاث. هما جوج دريات نيت من عائلتهم هنا صيفطتهم انا، كنشوفي لي اختي لينا فينا هي. جات عندي قالت لي راه عند عمي يوسف في الدار، قالت لي وسد الباب، ها هما من عائلتهم جوج دريات صغار من هنا. وانا اش قلت؟ انا قلت راه فهمتي كيدخل عندهم كتخرج عندهم عادي. انتما هنايا في هاد البلاصة هادي دايرين بحال العائلات كلكم. كلهم راه هاد الزنقة كتسمى كل زنقه سعود، كلهم عائلة، شي كيدخل عند شي. فهمت. صافي قلت لك ملي مشيت كتفاجئ بان كيقول لي لا السيد غنطلقوه. علاش اخويا غنطلقوه؟ وهي الدريه كتعترف بفمها وانا شفتو. الدريه صغيرة شنو قالت في المحضر؟ كتعاود لان كيسولوها ضروري ما كيسولوك. دخلتها الطب الشرعي بوحدها، دخلتها الطب الشرعي سدت عليها وهضرت معاها وقالت لي هذاك الشيء من A ل Z، اما ما كيفاش دار ليا وكيفاش دار ليا وكيفاش دار ليا، ودخلني الناموسيه ديال مريم ديال بنته فين كتنعس مريم. يلا دريه 6 سنين راها عارفه عباد الله، راها عارفه، راه ماشي ما عارفاش، دريه راه صغيرة ولكن 6 سنين راها عارفه. لا غادا تعاود، لان غادا تعاود داكشي اللي عاش اللي شافتو. وقلت لك دخلوها الطب الشرعي ودخلوها البوليس وال commissaire تما في 37 خرجها وكانوا باركين 4، قال لي اجا بنتي وريني فينا هو، خبطت وراه ونعست فيه. يلا ومازال اخويا دابا كنمشي، قلت لك من شهر 8 قالوا لي غنديروا لها الخبرة. واخا. ملي خرج هذاك السيد قلت انا نتبع القانون ماشي مشكل، طلق هذاك السيد قلت القانون فوق كلشي وعارف احسن مني. دابا هما سمعوا لها في المحضر، سمعوا ليها وسمعوا لي انا. انت شنو قلتي؟ هذاك الشيء اللي عاودت الدريه، داك الشيء اللي شفت بعيني انايا اللي خرجها ليا، هي هذيك هي اللي عندك باش غادا تعاودي. انا قلت لهم انا ما شفت حتى شي حاجة من غير خرجها ليا ورضخ عليا. ولكن البنت كيستمعوا لها في المحضر، لان الناس غايقول لك لا حق لا 6 سنين، لان هي المعنية بالامر، كياخذوا الكلام ديالها لان 6 سنين ما غاداش تكذب، وداك الشيء اللي شافتو واللي عرفاتو. واللي عاشو هو اللي كتحكيه، هو اللي كتعاودو لرجال الامن. استمعوا في المحضر، خرجوه هو. سمعوا ليها، خرج واقف معاه ال patron ديالو، حيت نهار مشيت انا قالوا لي الخبرة خرجت، مشيت انا الاناسي، la PJ ديال الاناسي، كان معاه ال patron ديالو، هو اللي حطو بالطوموبيل وطلع معاه، وما سبقوني دخلوا البيرو هما الاولين، عاد باش جيت انايا. la PJ ديال الاناسي. ديال الاناسي. دخلوا هما الاولين، وعاد باش دخلت انايا حطوا ال patron بالطوموبيل قدام الباب ديال ال commissariat. ومشيت سولت على الخبرة من شهر 8 وانا كنتسنى فيها من شهر 8، فيما كنمشي كيرجعوني، فيما كنمشي كيرجعوني. وهو بفمو هذاك النهار واقف هنايا في راس الدرب، دايز راجلي انايا، ويقول لواحد السيد معاه انا راه كنت كامي، ما داروش ليا الخبرة، ما داروش ليا التحليله، كيقولها بفمو وقدام راجلي. مشيت عندهم انا، ملي مشيت عندهم قلت لهم قولوا لي اشنو كاين في الخبرة. لا ما نقدروش نقولوا لك اشنو كاين في الخبرة. علاش ما لا ما كاين، لا ما كايناش هاد الهضرة هادي. ما نقولوش لك اشنو كاين في لا غير يقولوا لك اما بان.